ورجعنا لكم تاني في انبوكس للرياضه، ومعانا النهارده ضيف مميز جدا، محمد مصطفى كامل، بطل العرب ومصر وفخرنا كلنا. اللي حصل على برونزيه الاولمبياد للشباب واللي اتلعبت الصيف اللي فات في الارجنتين في كره الريشه الطائره. ازيك عامل ايه؟ الحمد لله كله تمام. اخبارك يا محمد؟ الحمد لله كله الف مبروك يا كويس. حبيبي. الله يبارك فيك. محمد كلمنا كده عن البطوله بقى والبرونزيه واحساسك بيها لما انت اخدت المركز الثالث. والله هو ربنا وحده اعلم انا تعبت قد ايه في البطوله دي. كنا بنلعب سنجل الصبح مجاميع، وبعد كده بنستنى ما ينفعش نروح لان الباص من الحته اللي احنا كنا بنلعب فيها للقاره الاولمبيه كان ساعتين رايح وساعتين جاي، فطبعا بنقعد وبناكل هناك، يعني كانت مشحططه على الاخر يعني. فلعبنا الميكس تيمز دي، كنا بنلعبها بالليل وبتاع، وقعدنا فتره كبيره جدا نلعب وبتاع، والحمد لله قدرنا نكسب دور الثمانيه في السيمي فاينل. خسرنا ولعبنا البرونز ميدال ماتش ده وكسبنا الحمد لله انا والفريق بتاعي يعني. حلو جدا. ويعني لحظه عايز اقول لك ان هي كانت احسن لحظه في حياتي كده لحد دلوقتي في كل حاجه يعني. في الرياضه بالذات طبعا عشان دي حاجه كبيره جدا، الاولمبياد دي يعني مفيش اعلى من كده يعني. فدي كان حلمي من وانا صغير، وحلمي من اول لما اتاهلت ان انا اجيب ميداليه في الاولمبياد، والحمد لله ربنا كرمني يعني. طيب، والدك مدرب كره ريشه طائره، تمام؟ هل ده اثر عليك في اللعبه او في حياتك عامه او توجهك للرياضه دي؟ طبعا اثر عليا ايجابيا جدا طبعا، ان هو كان على طول واقف في ظهري، وعلى طول هو اللي بيمرني، هو اللي بيصرف عليا، هو اللي بيعمل كل حاجه حرفيا يعني. والله هو اللي حبيبك في اللعبه. ولا هو مش هو اللي حبني في اللعبه، ده بالعكس ما كانش عايز يمرني في الاول عشان يعني الموضوع كان صعب شويه، وهو يعني كان واخد باله ان انا مش هقدر وبتاع، بس انا من كتر حبي في اللعبه وجربت كل حاجه يعني، جربت العب كتير جدا وما نفعتش فيها يعني، يا اما انا كنت بزهق. فكان في ادفانتج ان هو بقى بابايا مدرب وبتاع، فهو بصراحه خدني ومرني، وكان الحمد لله يعني هو بيعمل كل حاجه يعني، هو اللي بيخطط للبطولات، وهو اللي احنا بنطلع بطولات وهو اللي دخلني المنتخب يعني.